بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قال الله تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. ربك إنك جرون إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. نبي الله إبراهيم أمة تهجر راجل، أمة إنمت تكوتي أمة هدوتك التهجج مالي في كوني ونقرتي كان تهيفي شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه. ربين كي نغرتي واحد نسا مكوري ابتلاء هدو إسا قرئي ايغس يمو ابتلاء سن كيسة نجه. كان أبجتش إبراهيم أمة تهجر نعم ربي ساكن غلطهم فتاة تهجر أكنجل. كناف آياتك أنا كيسة حال إبراهيم، حال نبي الله إبراهيم نمنتي انتلي إني أغرتي مراتب قدى صدركا قدى يكينا قباتشو إرتي صدركا قدى إرتي أرقجت نبي الله إبراهيم. مالف جنان لأنه لا يصبر على هذه الأمور العظيمة. أمور قردو تنرت صبروا هندنده أوفسوا هندنده إلا من أيكن بالثواب. نما ثواب إسي أجري إسي رب الرأى لا يكنس ملي. مالف جنان لبونتن لأن النفس لا تدع شيئا إلا لما هو أحب إليها منه. لبونتن وان إرجرتسان إرابكأو هندندت يو وان إسجالو إسي برت وان إسجالو أرجت مالي. أكسما وان أمو يكين إراهن كمنت لبون هندمتو. مالف جنان وان شكي قبدو waan agartee taradduda keessatti qabdu lubbuun agartee ittiin deemtu waan san dalaguudhaaf hin deemtu. Kanaafuu wanti agartee lubbuun waan irra jirturraa ittiin baatu waan san caalu yoo argatte, waan guddaa waan san caalu waan irraa yaqiina qabdu yoo argatte waan irra jirtu san dhiiftee gara waan biraatitti baatii jechaadha. Kanaaf نبي الله إبراهيم ربي نغرتي وانتفار صوف إساتو أغرتي والربين ابتلاء إسان قد هند كيستي نجابه يجتا. نعم، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. أكما سورة براك يستي اللي جنو نبي ربي نغرتي نبي الله إبراهيم ابتلاء قد وان أغرتي ربين إرى بربادسان هند قوتي يجل. كناف ربي نغرتي نبي الله إبراهيم توحيد حققه يقين قباته ربي برت اغرتي خليلته. كناف ولم يكن من المشركين. يا ربنا كجب ابراهيم مشرك عامتي مشركا تاني. ابراهيم اغرتي توحيدا ملان نساء توحيدا حنفيا ابراهيم ملان ابراهيم حنفيا اغرتي توحيدا شرك الرادبني غرا توحيدا تتموتو مقو كرا نبي الله ابراهيم الرا ديمودا. كناف ربي نغرتي نبي الله إبراهيمين فارسي إني صدركا قد يكين الراك أباچو نو إبس جچا. كناف نتلي هم غرتي دندنين أسواته نبي الله إبراهيم اتهداتو نبي محمد صلى الله عليه وسلم كرا نبي الله إبراهيم الرجلاني نتلي غرتي كرا إساني رتي ديمني نبي الله إبراهيم الرتي هداني ورا غرتي توحيدا حقاقي ربي برتي ملكاهو تهو غرتي ربي كينرا كجيلا ربي ورا كثيرا نها تاسسو ربي خير رت حقرت ربي نها غرغارو درسي كنا لقاء كنا راك نانغو لمنا هنغا غرتي لقاء براتي ولد بنت. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.